عليكم السلام أحبتي. أهلا بكم في برنامجكم الحصاد القرآنية، وهذه الحلقة رقم 745، ونحن نعلق على ما فات. وهذه الحلقة يعني عنوانها شعائر الله جل وعلا سبحانه وتعالى. كلمة شعائر لم تأتي في القرآن الكريم إلا عن الحج، لأن الحج طبعا هو عبادة متميزة في الزمان هو الأشهر الحرم، وفي المكان هو البيت الحرام، وفي قلب الذي يحج أن يكون قلبه تقيا. فبتأتي كلمة شعائر خاصة بهذا، يعني بهذه الأوامر والنواهي وبالمكان أيضا. فالأوامر والنواهي الخاصة بالحج جاءت في قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله. يعني الأوامر اللي ربنا قالها افعل ولا تفعل لا تبدلها، ولا الشهر الحرام. الشهر الحرام محرم فيه القتال، محرم فيه الظلم، اوعى تستحلوا القتال والظلم فيه. ولا الهدي، يعني الهدي الذي يقدم إلى البيت في الطريق إلى البيت الحرام أو تستحل أخذه. ولا القلائد اللي هي العلامات التي تميز أن يعني هذا الحيوان للهدي، والتاني مثلا ممكن يكون للبيع مثلا. ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام، لا يعني لا تستحل قتل الذي يسافر إلى البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم يعني إذا خرجت من الإحرام فاصطادوا. لكن الصيد حرام في البيت الحرام حين تكون محرما. ومن ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. إن ربنا هو اللي بيأمر بالتقوى، وربنا سبحانه وتعالى بيحذر بأنه شديد العقاب. فهنا بقى شعائر الله اللي هي الأوامر والنواهي التي جاءت في هذه الآية الرقم 2 من سورة المائدة. وعن الهدي برضو ربنا سبحانه وتعالى جعل الهدي من شعائر الله. ليه؟ وربنا سبحانه وتعالى ضمن الماء في بئر زمزم اللي هي من ايام ابراهيم ومن قبل ابراهيم ولسه موجوده لغايه دلوقتي. ما فيش في بئر تظل يعني تنضب بالماء وتسقي الناس. كل هذا يعني من اول بيت وضع للناس الذي بكت البيت العتيق، فربنا ضمن المي. بعد كده على الناس بقى المفروض ان هم يجيبوا الطعام، فيشبع له ثمرات كل شيء، ومن ضمنها بقى الهدي اللي هو بيجي واحد ومعاه الهدي ويذبح الهدي ويطعم الناس. فالهدي من هنا بقى من شعائر الله، يعني من أوامره جل وعلا التي يجب أن نتمسك بها. ربنا سبحانه يقول ذلك ومن أعظم شعائر الله فإنها من تقى القلوب. عن الهدي لكم فيها منافع والأجر مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى والبد جعلنا لكم من شعائر الله فلكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجدت جنوبها فكلوا منه وطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناكم لكم تشكرون. ومن ضمن برضه شعائر الله جبلي الصفا والمروة. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بها وأن تطوعوا خيرا فإن الله شاكر عليم. لا 158 سورة البقرة. يعني أيضا فإذا عندنا شعائر الله الأوامر ونواهي، وشعائر الله في داخل البيت الحرام الصفا والمروة، وطبعا من ضمنها والأساس فيها الكعبة البيت الحرام التي جعل الله سبحانه وتعالى قياما للناس. الذي حدث فيما سبق هو استحلال لشعائر الله بقتل الحجاج، سواء قتلا علمانيا بدون شعار ديني، أو الأسوأ هو أن يقتل الحجاج يعتبر أنه سيدخل الجنة كما كان فعل القرامطة وكما كان يعني يفعل الوهابيون. وإحنا ما ننساش أن في سنة 1400 هجرية 1979 ميلادية الأخ جهيمان العتيبي احتل المسجد الحرام، ويعني حدثت بقى في موقعة وقتال في البيت الحرام. والأخ جهيمان العتيبي ده أخوانا هو تلميذ مخلص لابن باز، وهو برضو جاء من نجد برضو. يعني الجماعة الوهابيين وقبلهم الجماعة القرامطة
ينتهكون حرمة البيت الحرام وينتهكون شعائر الله. الله سبحانه وتعالى قال: وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. مثابة يعني يذهب إليه الناس، يثوب إليه الناس حجاجا. وبعدين البيت ذاته أمن، وربنا قال: ومن دخله كان آمنا. ده شعائر الله سبحانه وتعالى، وهذا هو ما انتهكه أعراب نجد، سواء كان الانتهاك علمانيا بدون غطاء ديني، أو كان انتهاكا أفظع حين يعتبرون هذا جهادا دينيا يدخلون به الجنة على حسب زعمهم. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم حصاد قرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. أن تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.